السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. المجموعه المهمه حنايا رجعنا لكم باش ندير لكم واحد فيديو جديد اللي هو شويه فريد من نوعه، ماشي بحال الفيديوهات الاخرين اللي كنا كنديرو موالفين كنديرو. غندخلوا شويه في الكترونيك. عندي اليوم جبت لكم واحد الحاجه اللي هي اليمونطاسيون ديال لورديناتور ولا ديال الحاسوب. كما كتشوفوا هنايا الاخوان، غنقراو هنايا غنلقاو باور سبلايت. هاد باور سبلايت فيه 300 واط، يعني فيه واحد لا بويسونس كبير. غنشوف انبوت، المخرج ديالها. كتشوفوا الاخوان معايا، هي كتخدم 115 فولت حتى 230 فولت، حيت عندها الريغلاج هنايا في لاليمونطاسيون. نجيبوا لاليمونطاسيون نشوفوها هنايا من اللور. هنايا تقدر تريغلي، الناس اللي عندهم الريزو ديال 110 يريغليو على 110. كاين السعروت وكاين المدخل ديال 220 ياك. غنجيو هنايا للكاركاس ديالو، غنكملو الاخوان الشرح. كما كتشوفوا اوتبوت يعني المخرج، عندك واحد لا سورتي فيه 3.3 فولت، كتعطي لك 28 امبير، يعني واحد لومبيراج اللي هو كبير بزاف في الاورانج ديالو ياك. غنجيو عاوتاني عندنا واحد لا سورتي ديال 5 الفولت كتعطي لك 30 امبير، يعني واحد لومبيراج اللي هو زوين بزاف. كنجيو عاوتاني كنلقاو 12 فولت اللي كتهم الجميع. هاد 12 فولت اللي هي مهمه جدا، كتعطي 15 امبير، يعني 15 امبير راه ممتاز باش تشعل به يعني البولات، سواء كانت البولات ديال الطاقه الشمسيه بحال اللي عندنا ديال 12 فولت في المحل ديال سيراج لبيع المواد الكهربائيه. بالنسبه الى كان الاخوان باغيين يتيستيو به البولات ديال السيارات ديالهم، واش هي امارش ولا ما محروقاش الى اخره، سواء ديال 75 واط ولا ديال 100 واط، راه بحال بحال غتخدم لكم بكل سهوله. عندنا هنايا ناقص 5 فولت، يعني الاغلبيه ديالكم ما غاديش يحتاجوها، غير الناس اللي عندهم التخصص ديال الالكترونيك هما اللي كيحتاجوا هذا الشيء. المهم غننتقلوا الاخوان باش نشرح لكم شي حوايج لداخل ديال لاليمونطاسيون. كما كتشوفوا معايا الاخوان، كاين واحد النقطه اللي هي مهمه. المهم هادو هما المخارج، كاين اللي هما بالكحل، هما الناقص، وكاين الكولورات الاخرين هما الزائد، وكل واحد كيعطي واحد لا فالور ديال الفولتاج ديال التوتور ياك. انا جبتهم كاملين، خرجتهم منها. هذه هي الطريقه ديالي. كما كتشوفوا الاخوان، كل واحد يدير الطريقه ديالو. مثلا الاخوان اللي محتاجين غير 12 فولت يخرج غير 12 فولت الصفر وكحل، بارك عليه، ودير الدومينو ولا يدير شي طريقه اخرى. كاين بزاف الطرق، كل واحد يبتكر ويبدا يدير الطريقه اللي غتناسبه. المهم اللي كيهم بزاف بزاف هو هذا الخيط الاخوان الاخضر. غنقرب لكم شي شويه. هذا الخيط الاخضر هذا ضروري تشبر واحد لونواغ وتربطو معاه باش يخدم لك. الا ما درتيش هكاك راه ما غاديش يخدم لك نهائيا. واخا تمشي الاخوان تشعل منها، راه ما غاديش يخدم لك. ضروري تشانتي اللون الاخضر مع اللون الاسود وتخليه هكاك مشانتي صافي الاخوان. المهم غنشرح لكم شي مزايا اللي مهمه في هاد باور سبلاي. عندها واحد المروحه هنايا الاخوان، كما كتشوف هاد المروحه، وعندها واحد الترموستات داخل. بمجرد انها تسخن كتبرد راسها. هذه واحد الميزه اللي هي فيها مزيانه. وكاين واحد الميزه اخرى، حالة الا كان وقع تماس يعني ما بين بليس و موان، راه ما كيصرى ليها والو. هاد لاليمونطاسيون شنو كيوقع ليها؟ كتطفى واحد شويه مؤقت، ومن بعد كترجع كتغودي ماغي كيرجع راسو كيخدم. يعني واحد التكنولوجيا اللي هي جد فعاله ومزيانه بزاف. وعلى داك الشيء كنوصي الناس ما يرميوش هاد باور سبراي ديال لورديناتور، يحاولوا ما يستافدوا منه. الله يخليكم الاخوان. عاوتاني كاين واحد الميزه اللي هي، كاين واحد الفرق الا كتلاحظوه. هاد المحول صغيور صغيور بزاف. هذه هي التكنولوجيا، بحال نقولوا غوت غوت، يعني فيه واحد ترانزستور اللي كيحاول ما امكن. المهم بلا ما ندخلوا في التفاصيل ديال الالكترونيك، المهم هو عنده واحد السيستم اقتصادي بالنسبه للانرجي، يعني ما عندوش يعني التبذير ديال الطاقه في هذا النوع ديال التكنولوجيا. اما هذوك اللي كانوا فيهم ترانسفورماتور كبير هكاك، هذاك راه كيسخن وكيعطي لا شالور وثقيل الى اخره، ويعني فيه عيوب. اما هذا يعني راه افيكاس فعال جدا. دونك الاخوان كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا في هذه الحلقه. ان شاء الله الحلقه المقبله ان شاء الله نشوفكم شي درس اللي هو
فيه براتيك باش الاخوان ما يملوش، حيت راه التيوريك شي مرات بنادم دغيا ما يقدرش يتفرج في الفيديو كامل. كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا. اذا الحصه المقبله ان شاء الله.